دلوقتي هنتكلم عن الاسكولاتري ارياز اللي انا بسمع عندها الهيرت ساوندز الاول والثاني. تمام. الاسكولاتري ارياز هم 4، 2 بسمع عندهم الهيرت ساوند 1 و2 تاني بسمع عندهم الهيرت ساوند 2. ودي مش موضوعنا، دي موضوع نظري. تمام. احنا دلوقتي بنتكلم عن ايه؟ الاسكولاتري ارياز، وان احنا عايزين نستخدم الستيثوسكوب بالديافرام بتاعها علشان ايه؟ نسمع الهيرت ساوندز الاول والثاني في الاربع مناطق اللي في الشيست بتاع المريض، الصدر بتاع ايه؟ المريض. تمام. اول واحده فيهم هي ايه؟ هي الاورتيك اريا. الاورتيك اريا زي ما انت عارف بتكون ايه؟ بتكون في الرايت سكند انتركوستال سبيس نير الاسترنم. تمام. تمام. لازم انا ايه؟ اكيد انا مش هحط السماعه على طول على المكان مباشره كده، لازم خطوات. تمام. اول حاجه لازم تبقى عارف ايه؟ لازم تحدد الاول الكلافيكل بتاعت المريض. هم الكلافيكل بتاع المريض بتبقى ايه؟ بتبقى عظمه ظاهره وبروميننت ظاهره. تمام اهي. تمام اهي. دي هي ايه؟ ايه الكلافيكل. تمام. لازم تحددها. رقم 2 انك المريض بيبقى واقف قدامك او العين بتعكس الحاجات. تمام. فالايد اليمين بتاعتك بتكون قدام ايه؟ بتكون قدام الجزء الشمال من المريض. تمام. والايد الشمال بتاعتك بتكون قدام الجزء الايمن او اليمين بتاع ايه؟ بتاع المريض او الشيست بتاع ايه؟ المريض. تمام. فانا دلوقتي الايه؟ الاورتيك اريا دي موجوده في الرايت، صح؟ رايت. تمام. فانا بستخدم ايدي اليمين. طب انا لو حطيتها على كده انا كده بواجه الشمال بتاع المريض. لا، غلط كده. انا لو رحت هنا واشتغلت غلط، لازم اروح ايه؟ للجانب اليمين. تمام. فلازم تحدد الكلافيكل اهو. تمام. وتعد 1 2 اهي. بس كده. هنا بقى المكان ده هو بتاع ايه؟ هو بتاع الاورتيك اريا. تمام. تروح عامل كده ومشغل السماعه وايه؟ وسامع الصوت الهيرت ساوند سواء 1 او 2 يعني على حسب الداتا. تمام. كده احنا خلصنا ايه؟ الاورتيك اريا. تاني اريا هي البلمونري اريا. تمام. وانت لازم تعرف ان الثلاثه ارياز التانيين اللي هم غير الاورتيك اريا بيكونوا في الليفت. تمام. بايديا اليمين ايه؟ انت بواجه انا الجزء الشمال، هشتغل هنا تبقى انا كده صح، دي ليفت. تمام. تمام. فمكان البلمونري اريا هو ايه؟ هو ليفت سكند انتركوستال سبيس نير الاسترنم. تمام. تمام. فانت بتحدد برضو الكلافيكل اهو، تحدد الكلافيكل. تمام. وتعد 1 2 اهو. تمام. تمام. انت كده ايه؟ حددت مكان ايه؟ البلمونري اريا. تمام. هتلاقي ان انت عندك 2 اريا تاني. مين هم ايه؟ هم الترايكاسبات اريا والميترال اريا. دي ليفت ودي ليفت، مفيش مشكله. ودي والاثنين برضو عند يعتبر ايه؟ الفيفث انتركوستال سبيس. تمام. لكن الفرق ما بينهم ايه؟ واحده قرب اللور اند بتاعت الاسترنم، واحده ايه؟ واحده يعتبر في تقاطع او عند اللاين اللي اسمه ايه؟ الميد كلافيكولار لاين اللي بيفصل الكلافيكل نصين. تمام. تمام. فدلوقتي انت لازم تعرف تعمل ايه؟ ان انت في الشغل بتاعك ان انت توصل للضلع الخامس صعبه. تمام. انت ممكن الاول والثاني حلو، لكن الخامس يعني سن. تمام. فانت ممكن تعمل طريق الاسترنم اهي. تمام. انت دخل ايديك كده. تمام. دخل ايديك ايه؟ دخل ايديك كده. ماشي ماشي حاضر. دخل ايديك كده عشان هو اكيد يعني ايه؟ عنده قلم مثلا تقلمه. لو عملت كده مثلا صعبه. تمام. فانا ايه؟ اهي نهايه ايه؟ الاسترنم. تمام. نهايه الاسترنم اهي، صح؟ تمام. قدامها الايه؟ الفيفث انتركوستال سبيس. تمام. اهي كلها. انا لو رحت هنا نير اللور اند اوف ايه؟ نير اللور اند بتاعت الاسترنم. ايه بقى؟ كده انا رحت الايه؟ التريكاسباد اريا. تمام. لكن انا لو رحت في تقاطع قصدي الميد كلافيكل لاين، اللاين بتاع التقاطع او لاين يعتبر نقطه اللي بتتقاطع مع اللاين. تمام. اهي كده. تعرف انت لو هتحددها اهو مثلا اهو النص. تمام. فانت ممكن توصل لحد هنا. تمام. فانت كده رحت لمين؟ رحت للاريا الرابعه اللي هي ايه؟ اللي هي الميترال اريا. تمام. فانت لازم تحدد ايه؟ تروح لاخر الاسترنم. تمام. وتمشي في خط. تمام. يعني انت حدد تاني كده عشان ايه؟ ايوه حدد تاني.
اخرك اهو، اخرك اهو، ايوه، عشان ما داخلش في بطنك، تمام. فايه فاخرها، فانت عندك الخط ده قدامك ده كله، في حته جنبيها وحته بعيده يعتبر ايه في نص الكلافتيك، تمام. رحت هنا ورحت هنا، طب رحت هنا ورحت هنا، هنا يبقى ايه الترايكاسبر. طب انا رحت هنا اللي هو يعتبر ايه عند الميد كلافيكولار لاين في تقاطع، يعني عارف انت السبيس دي كبيره، تمام. عندها فيها نقطه تتقاطع مع الخط اللي نازل ده، اللي هي النقطه دي اللي انا بقيس او بسمع عندها، يعتبر المفروض ابقى كنت حاطط السماعه بسمع هنا ايه الهيرت ساوند الخاص بايه بالاريا اللي اسمها ميترال اريا. وبكده خلصنا التجربه دي بتاعت الفسيولوجي بتاعت فسيولوجي 2، وبكده ايه ربنا يكرمنا ان شاء الله في العملي ونجيب درجات برضه ان شاء الله كويسه بالنسبه للمجهود ان شاء الله. شكرا، مع السلامه.